النهارده معانا النجم العالمي حكيم. اول عقد مضيته مشيت في الشارع قعدت اتعيط، اسمي اتعلق على مسرح الاولمبياد. ايه الفرق ما بين السهر في مغاجه والسهر دلوقتي؟ صاحي من النوم انا بقى قدام المرايه بالبيجامه الحمراء ولقيته ده طلع عليا بقى جريت بالبيجامه في الشارع. حسيت في ثانيه ان انت استكفيت. ماشي من الاستوديو يا امير والله العظيم ملك حبيبي جرح بيزيده حيلته بص على ايده وعدي وياما لو وعدي وليه ما وقفش جنبك يا قلبي. لما كنا بنغني في البلد كنت اسوق شارع قدامي من غير ميكروفون. طول عمرك انت شايف ان انت نجم. كنت هعلن ان انا مش هغني تاني خلاص. تاني يا جماعه حكيم في حته تانية. الورد راح كده والفل جه كده وبقيت من ده وده سلطان. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه واتشت ما تخليش حاجه تفوتك.